السلام عليكم الإخوان، بونجور توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي. جينا كما صرات العادة باش نشوفو كينتي ديال غدا سامدي لو 9 10 2021. كما صرات العادة هنا فافوري اوتسايدر توكاري اتونسيون، وهنا النويمرات مع من جارين شكون كيغلبهم. دونك كينتي ديال اليوم باقي ما خرجش، غيخرج حتى الليل، هذا صايبتو بالنهار ما غاديش ندوي عليه. دونك اون كومونس هاد الكينتي ديال غدا افيك لو نيميرو 1 سي تري رومانس، لونترينور غرافار، لو جوكي جورنياك، سيزيام تروازيام برومي دوزيام. دونك 62 كيلوغرام ديال تقل متقل بالنسبه ليا كيمشي مشاها ب57، ما عرفتش على زادو الهانديكابور بزاف، مشاها ب57 كيلو هنايا وما جاش معاهم 12 بارطون. هنا زادو بزاف، هنا عاوتاني دار ديزيامها ب57 كيلو باغادي ب60. دونك بالنسبه ليا اوتوماتيكمون سي مور. Et on continue avec le numéro 2, c'est Tedobem, l'entraîneur Boutin, le jockey Boutin, la corde 3, 4e, 2e, 6e, 7e, 4e et 2e في لا ميزيك ديالو. دونك كيبقى خاسر مع 3 بوحدو، 3 زادوه تقول غدا وغالب ال 1 8 4 9 14 et 10. اوتوماتيكمون هاد 2 غادي ناخدو هنا كفافوري بالنسبة لي malgré 5 كيلوغرام ديال تقل. Et on continue avec le numéro 3, c'est Quelle Fraîche Memory, l'entraîneur Chappé, le jockey c'est Stéphane Pasky, 2e, 3e, 1er, 7e, 8e et 5e. غيمشي غدا ب5 كيلو. كورسا اللي قبل منا مشى ب 58 ونص جو كخوا، 58 ونص. دونك لونديكابور من بعد ما ضربهم، ضرب 2 و1 و5 و14، واحد كورسة خسر مع الويت. دونك بالنسبة ليا هاد 3 زادو كيلو ونص، كيبقى غدا غنلعبو هناك اوتسايدر مالغري داك الكيلو ونص ديال التقل. Et on continue avec le numéro 4, c'est Everest, l'entraîneur Head, le jockey Maxime Guillon, la corde 5, 5e, 10e, 3e, 1er, 6e, 1er. Donc la course الأخرى خسر مع 16 و 8. نعاود نتأكد، 16 و 8 تيدوبان بي أهيد بيك فريزي هو 16. دونك هو غالب 16 فحالو فحال 7. وهذا بيك فريزي كاع مشا قبيله، هنا هو كيبقى غالب بيك فريزي عفوا. دونك وخاسر مع الويت بوحدو، رابح 9 14 10 et 16. بالنسبة لي هاد الكات خاسر مع تيدوبام بجوج تا هو ضربو، معلومات ناقصة شوية، وربح 9 14 10 16. اوتوماتيكمون كتبقى بلاصتو غدا هنا كا اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 5, c'est Wejdan, l'entraîneur Guarnier, le jockey Demero, 5e, 1er, 2e, 5e et 3e في لا ميزيك ديالو. دونك 5 كيبقى في لا لين ديال الويت و 3، غالب 2 و 14، ديجا دار معاهم 5e في بريمي هانديكاب. دونك غدا غنلعبو هنا كطوكار. Et on continue avec le numéro 6, c'est Satisfed, l'entraîneur Wattel, le jockey c'est Théo Bachiro, 5e, 8e, 3e, 1er, 6e et 3e. دونك كيبقى خاسر مع 15 11 وغالب 2 12. هاد الخسرة كنخسرها في التيران اللي هو دياب. الدياب الصراحة تيران مكمل، يعني
ماشي شي تيران نيت. دونك بالنسبة ليا كيبقى غالب الجوج غادي نلعبو هنا كأوتسايدر. Et on continue avec le numéro 7, c'est Chiré Meri, l'entraîneur Ferland, le jockey Christophe Soumio, deuxième, premier, troisième, sixième et premier في لا ميزيك ديالو. دونك بالنسبة لي السات كيبقى غالب هاد 16 وجايب الراني على الكاتيجوري ديال الكينتي ديال غدا وعاطينو لسوميو خصو يتلعب وغادي نلعبو هنا كطوكار. اون كونت الكورس راه واعره غدا تخي اوفيرت راه بزاف النومرات يتلعبوا غدا غادي نلعبوا الطويل هنايا فهادشي. اون كونتيني افيك لو نيميرو 8 سي بي اهيد l'entraîneur Montfort, le jockey Mendy Zabal, l'accord 11, troisième, deuxième, premier, quatrième, deuxième في لا ميزيك ديالو. دونك الويت كيبقى خاسر مع الدو بوحدو ومنتقم منو غالب الان 3 5 14 اوتوماتيكمون بلاصتو هنا كفافوري. Donc le numéro 8 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 9, c'est Red 50, l'entraîneur Pontal, le jockey Paisley, 6e, 16e, 5e, 4e et 2e في لا ميزيك نتاعو. دونك بور مو كيبقى خاسر مع 2 8 4 15 وغالب 10 و 14. ندير اتونسيون من هاد الفيميل. المرة اللي دازت راه كانت رونطري دارت معاهم 6e تقدر تغفل غدا وغادي نلعبها هنا كاتونسيون. Et on continue avec le numéro 10, c'est Baileys Bleu, l'entraîneur Chrome Bezmel, le jockey Grégory Benoît, 9e, 7e, 5e في لا ميزيك نتاعو من بعد ما كانت متألقة premier, 3e, 2e et 3e. لا كوردر 8 عندها لونغر دو 4 ans. كنظن خاسر مع مجموعة الخيول 2 8 9 1 et 4. أنا غنفضل غدا نقتلو. Et on continue avec le numéro 11, c'est Excalibur, l'entraîneur de la chair chanceuse, le jockey c'est Hardwin, 2e, 4e, 4e, 15e, 9e, 6e et 7e في لا ميزيك نتاعو. دونك كيبقى خاسر مع 15 8 9 et 2 وغالب 6 2 12 10 et 14 غالب ومغلوب. هاد الخسارة هادي راه كانت في الدياب كما كنقول. دونك بالنسبة لي الأونز غادي نلعبو هنا ك اتونسيون منو غدا. Et on continue avec le numéro 12, c'est Metrah Fort, l'entraîneur c'est Pontal, le jockey c'est Madmitz, 14e, 13e, 14e, 4e, 11e, 2e, premier, 4e. Donc pour moi 12 خاسر مع 3 10 11 15 6 2 خسرت ماشي نويمرات لان اني قاتلهم اوتوماتيكمون حتى هو غادي نقتلو هنا. Et on continue avec le numéro 13, c'est Arabino, l'entraîneur Smerzek, le jockey Gérard Moussi, la corde 6, 9e, 3e, 10e, 6e, 6e et 10e premier في لا ميزيك نتاعو. جايكا براني على الكاتيجوري الكينتي ديال غدا. دونك صراحة ما يمكنلكش تقتلو في خطرة وغادي نلعبو هنا كاتونسيون. Et on continue avec le numéro 14. Donc c'est Red Torch, l'entraîneur Pontal, le jockey Mikhail Barzalona, 8e, 11e, 6e, 2e, 9e et 3e. إضافة على ذلك عنده l'extérieur la corde 16 كيبقى خاسر مع 3 8 4 et 9 automatiquement غادي نقتلو سي مور. On continue avec le numéro 15, c'est Sainte Delmar, l'entraîneur Ras, le jockey Grandin, 2e, 5e, premier, 2e, 5e, 2e, premier, 13e, premier في لا ميزيك نتاعو. دونك بور موا هاد الكنز خاسر مع الجوج وغالب الجوج والناف والويت والديس والسيس والكاتورز مالغري لاكورد 15 غدا عندو لا
هو غالبهم هنا في الدياب، التيران اللي هو دياب. دونك داك الدياب كيكون قاصح شوية وواعر. رجعو ها هي لا كورس 1100 متر في الدياب، وكان طوكار مشى ب21 معاهم ملي غلبهم. هنا تيدوبام غلبو، وكيبقى غلب هنا ريد تورش ايميت راح فورت. هنا على دوفيل. هنا في شونتي لصق على تيدوبام، متقدرش تقتلو، كيخيب وكيجيب. دونك الكانس بور موا غدا سيت ان طوكار. وغادي نزيدو هنا كعاود الثامن. Et on continue avec le numéro 16. بعد ما خدينا الكانس كطوكار، دوزو نشوفو 16 ونختمو بيه ونساليو هاد الكينتي ديالنا. سيبيك فريزي، لونطرينور ماتيو بوتان، لو جوكي سمايو، اونغاردو تروازون باقي صغير. دونك لاكور 12 بروميي سيزيام ديزيام تروازيام في لاميزيك نتاعو. كيبقى خاسر مع 7 وهاديك ديال 4 اللي ناكرينا هنا. 1200 متر فونتان بلو 15 بارطون راه ربح. شنو كانت هاد لاكورس؟ كلاس 3 في لاكورد 13. هنا سي بارطون 1200 اخسر. هنا 17 بارطون اخسر. هنا ضربو 7 اللي خديناه كطوكار، وهنا غلبو 7 وديجا غالبو تا 4. بور موا ما غاديش نقتلو ليكم في خطرة، وغادي نقول لكم لعبوه هنا في اتونسيون. دونك بالنسبة ل8 النويمرات ديالنا راهما هادو، كيبقاو في اتونسيون 9 11 13 و 16. ما باش نعاود دوك لي وي شوفو، كاين بنادم اللي كيقول لك عطينا غير 8 جوج. حيت دابا كوشلو راه كتجي كتقيد انا كاع اللي عجبوك، هاد كتعزل منه. 2 3 4 زيد 5 تا هو يتلعب. زيد 6 2 4 6. دونك 15 11 عاد داك السات هو التاسع. دونك هادو برونوستيك اونلي كينتي. بقى ليا نقول لكم الاخوان، هادو هما النويمرات اللي خلصنا من هنا. حنا غدا نقدروا نلعبوا حتى ل9 طوال ولا حتى ل10. عندي الناس اللي غادي يلعبوهم. دونك ما بقى ليا نقول لكم بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوان، الله يجيب سمينا. ما تفرطوش في هاد النويمرات الاخرين لينا، واخا كاع حتى اللي لعب 8 طوال يدير يعزل شي باز ديالو اكس ويزيدهم، ما يستغناش عليهم، حيت الكينتي راه صعيب وواعر كما قلت لكم. لا كورس تري اوفيرت، واحسن لعبه الا قدرتي تجبد لا باز ديال 3 دلاودان دير دوبل اكس وتسطر كلشي. دونك ما بقى لي نقول لكم كان معكم جروب اون لي كينتي فيب. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي. هذه هي النميره ديال الواتساب بالنسبه اللي كيسول عليها 07 71 12 97 88. الله يعاونكم الاخوان وبون شونس.